نحييكم من أكاديمية الملكة رانيا لتدريب المعلمين في هذه الندوة المتخصصة في تعليم أصوات الحروف العربية للطلبة الناطقين بغير العربية. تقدمها لكم محدثتكم أخصائية تدريب اللغة العربية لبنى الدريني، فأهلا وسهلا بكم. عنوان هذه الندوة هو فن قراءة أصوات العربية من الصوت إلى الصورة، وكما يشي العنوان لنا بأن الصوت أو الوعي الصوتي هو المدخل لتعليم الأطفال الأصوات العربية قبل الانتقال إلى المستوى الرمزي المكتوب أو المبصر. قبل البدء بهذه الندوة دعونا نتعرض لنتاجات هذه الندوة. سنتعرف أولاً إلى مفهوم الطلاقة القرائية وكيف يصل المتعلمون إلى مستوى الطلاقة القرائية. سنتعرف أيضاً إلى مكونات القراءة وإلى مستويات مكونين من مكونات القراءة هما الوعي الصوتي وقراءة أصوات الحروف. ثم سننتقل بعدها إلى إجراءات تعليم أصوات الحروف للأطفال الناطقين بغير اللغة العربية. بعد ذلك سنرى بعض الأنشطة التطبيقية لتعليم صوت حرف السين. بعدها سنتطرق إلى تقييم تعلم الأطفال أصوات الحروف. قبل البدء بتحقيق هذه النتاجات دعونا نتوقف أولاً حول المقصد من القراءة. ترى ماذا تعني القراءة؟ وهل المتعلم الصغير الذي يستطيع أن يفك الرمز القرائي على مستوى الحرف أو المقطع أو الكلمة أو حتى الجملة يعتبر قارئاً أم لا؟ دعونا نرى. إن تيمبسون يرى أن القراءة عملية معرفية متعددة الأوجه تتضمن إدراك الكلمات والاستيعاب ومن ثم الطلاقة. فعلى ما يبدو من التعريف أن القراءة هي عملية تجري في الدماغ، وهذه العملية لا تتطلب بعداً واحداً وإنما تتطلب أكثر من بعد. البعد الأول هو إدراك الكلمات، والبعد الثاني هو الاستيعاب، والبعد الثالث هو الطلاقة. فماذا قصد بذلك؟ إن إدراك الكلمات هو قدرة المتعلم على التوصل التلقائي لللفظ من خلال القدرة الميكانيكية السريعة على فك الرمز القرائي والتعرف عليه وإدراكه مباشرة. أما الاستيعاب فهو عملية استخراج وبناء المعنى من خلال التفاعل والاندماج مع اللغة المكتوبة وبشكل متزامن. بمعنى آخر أن الطالب إذا كان قارئاً أو صنف قارئاً فإنه لديه القدرة على القراءة الميكانيكية، وبذات التوقيت قادر على بناء المعنى والتفاعل مع المعنى أو المقروء مباشرة. أما الطلاقة فهي القدرة على القراءة بدقة وسرعة مناسبة وأداء معبر. فالطلاقة القرائية لا تتحقق إلا إذا استطاع المتعلمون الوصول إلى مرحلة إدراك الكلمات بطريقة ميكانيكية سريعة، واستطاعوا في ذات الوقت التفاعل مع المعنى وبناء المعنى من المقروء مباشرة. هذا يؤدي إلى سرعة أكثر في القراءة، إلى دقة في القراءة، وإلى أداء تعبيري واضح في قراءتهم. إذن كما يبدو من هذا التعريف أن الطلبة الذين يستطيعون فك الرمز القرائي دون القدرة على معالجة المعاني أو التفاعل مع المقروء لا يصنفون في الاختبارات القرائية العالمية على أنهم طلبة يمتلكون مهارة القراءة. هذا يدفعنا إلى التفكير: هل سنكتفي فقط بتعليم هؤلاء الأطفال فقط استظهار اللغة والتعرف إلى حروفها وأصواتها، أم سنمكن هؤلاء الأطفال في ذات الوقت من التفاعل مع هذه الكلمات أو التفاعل مع الجمل المقروءة وبناء معنى حول ما يقرؤون، حتى يكون تعلم القراءة تعلماً أصيلاً مطابقاً لأعلى المعايير في تعلم القراءة. هذا يقودنا إلى التفكير: ترى ما هي مكونات عملية القراءة التي تساعد المتعلمين على التمكن القرائي؟ إن المستوى الأول هو الوعي الصوتي، والوعي الصوتي هي مهارة أصيلة هنا نركز فيها على مهارات صوتية تنأى بالمتعلمين عن أي مدخل بصري
في تعلم اللغة ونكتفي فقط بمهارات الاستماع. أما المكون الثاني فهو قراءة أصوات الحروف، وهو المستوى الذي يلحق الوعي الصوتي، وهنا نبدأ بتعريض المتعلمين إلى أصوات الحروف على مستوى بصري. هذا يقودنا إلى الطلاقة التي تدعمها مهارة المفردات ومهارة الفهم والاستيعاب القرائي. فالمفردات ترفع من المخزون اللغوي لدى الأطفال، وهنا لدينا من الاستراتيجيات 5 استراتيجيات تدرب الطلبة على تشكيل المفردات ومعاني المفردات ومعالجة المفردات في أي نص مقروء. أضف إلى ذلك هناك استراتيجيات متعددة جدا للفهم والاستيعاب القرائي ضمن مراحل القراءة الثلاث: قبل القراءة وأثناء القراءة وبعد القراءة. كل هذه المكونات ستحقق الطلاقة لدى المتعلمين، وكما قلنا أننا نقصد بالطلاقة هي القراءة بدقة وبسرعة وأداء معبر. هذه المكونات كما نلحظ في الشريحة السابقة أؤكد لكم أنها متداخلة، بمعنى أننا لا نعلم الأطفال مهارات الوعي الصوتي فإذا ما انتهينا منها ننتقل إلى قراءة أصوات الحروف ومن ثم إلى المفردات وهكذا. لا، فهذه المكونات متداخلة، في كل مرحلة الطفل يتعرض إلى هذه المكونات جميعا. هذا الذي يساعد فيما بعد على الطلاقة القرائية. ولكن دعونا الآن نفكر بالمكون الأول وهو الوعي الصوتي. ماذا نقصد بالوعي الصوتي كمكون أساسي ومهم ترتكز عليه عمليات القراءة كاملة؟ إن الوعي الصوتي هو القدرة على الاستماع والتعرف والتلاعب حذفاً وإضافة واستبدالاً لأصوات العربية. ومهارة الوعي الصوتي كما تجدون أنها تركز على الاستماع والتعرف والتلاعب على مستوى صوتي بحت دون الالتفات إلى أي مستوى بصري. هذه المرحلة تعتبر مرحلة أساسية تأسيسية تسبق مرحلة فك الرمز المكتوب أو مرحلة قراءة أصوات الحروف، وتعتبر متطلب مهم جدا لتهيئة الأطفال لقراءة الأصوات والكلمات والمقاطع والجمل المطبوعة في مرحلة لاحقة. لذلك سننطلق من هذا المفهوم للوعي الصوتي بأهمية الوعي الصوتي في تعليم العربية للناطقين بغيرها. إنها تشكل هذه المهارة أو هذا المكون أساساً في تطوير الأطفال وعياً بأصوات العربية أولاً، وتعتبر مفتاحاً لفهم أصوات الحروف وأصواتها وأشكالها في المرحلة اللاحقة وهي قراءة أصوات الحروف. أضف إلى ذلك أنها تعتبر مفتاحاً للتهجئة في القراءة والكتابة. لماذا؟ لأن القراءة السريعة أو القراءة بطلاقة أو الكتابة بطلاقة تحتاج إلى معالجة صوتية عالية في الدماغ للغة قبل البدء بترجمتها بأي رمز بصري مكتوب. أضف إلى ذلك أن مهارات الوعي الصوتي تكسب الأطفال مرونة في تحليل جميع كلمات العربية حتى تلك غير المألوفة منها. حتى ندخل بقوة في عالم الوعي الصوتي لا بد لنا كمعلمين أن ندرك مكونات الوحدة الصوتية في اللغة العربية. فالوحدة الصوتية لها تشكيلاتها الخاصة في اللغة العربية، وذلك الخصوصية هذه اللغة عن بقية اللغة. أما مكونات الوحدة الصوتية في اللغة العربية فهي تبدأ بالفونيم، والفونيم هو أصغر وحدة صوتية تستعمل في بناء الكلام وتؤثر فيه. وهنا أؤكد أنه لا يمكن أن نستبدل فونيم بفونيم آخر دون أن يتغير الصوت ودون أن يتغير المعنى. على سبيل المثال فونيم اللغة العربية ص متقارب جدا مع الفونيم س، ولكن هذا له مخرج صوتي وذاك له مخرج صوتي آخر يؤثر حتى في المعنى. فعندما أقول صار، صار بمعنى أصبح، أو سار بمعنى مشى أو مضى. وبالتالي الفونيم الصوتي له مخرجه الصوتي وله تأثيره في المعنى. والفونيمات الصوتية في اللغة العربية إجمالاً تأتي على نوعين. النوع الأول هو الصوامت، وهي جميع الحروف العربية ساكنة ما عدا حروف المد الألف والواو والياء. أما صوائط العربية
فهي جميع حركات العربية الست: القصيرة الثلاث، الفتحة والضمة والكسرة، وحروف المد الطويل الألف والواو والياء. هذا يقودنا إلى التفكير: هل مقاطع الكلمات في اللغة العربية لها خصوصية أيضاً؟ نعم. لماذا؟ لأنها لغة مشكولة، لغة فيها حركات، وبالتالي طبيعة المقاطع تختلف فيها. لذلك فالمقطع في اللغة العربية هو وحدة صوتية تتكون من حركة مع حرف أو أكثر، ويعتبر المقطع جزء من كلمة، وهذا الجزء من الكلمة على 3 أنواع. فالنوع الأول من المقاطع نسميه المقطع القصير المفتوح، والمقطع القصير المفتوح هو الذي يبدأ بصامت وينتهي بحركة قصيرة مثل فتحة أو ضمة أو كسرة: ع، ل، م. هذه كلها مقاطع قصيرة مفتوحة. أو مقطع طويل مفتوح، والمقطع الطويل المفتوح هو الذي يتكون من صامت وحركة طويلة مثل ع، عو، عي، سا، سو، سي، يعني اتصال الصامت مع الحركة الطويلة المد. النوع الثالث من المقاطع وهو الأكثر صعوبة على المتعلمين الصغار وهو المقطع الطويل المغلق الذي يبدأ بصامت مقترن بحركة قصيرة ثم بصامت آخر ساكن مثل قد، من، مد. هذه مقاطع طويلة مغلقة: ق، ق، صامت يحمل حركة قصيرة الفتحة يليه د. لكن هل نستطيع أن نقول ق، د؟ هذه تهجئة خاطئة. هذا مقطع واحد، مقطع طويل مغلق، لأن المقاطع الطويلة المغلقة لا يمكن فك جزئيها عن بعضهم البعض، والسبب في ذلك أن الساكن في اللغة العربية لا يمكن أن ينطق إلا بصلة، بصلة أي بمقطع متحرك سابق عليه. لذلك تتميز اللغة العربية بأنها لا تبدأ بساكن مطلقا، وهذا يدفعنا إلى التفكير: ما مدى صحة أن نبدأ بتعليم الأطفال الأصوات أو الحروف الساكنة في العربية؟ أنا أعتقد أن البدء بتعليم الأطفال السواكن هو أحد الأسباب التي ربما تعيق المرونة اللغوية أو المرونة الصوتية لدى هؤلاء الأطفال. لذلك ننصح بالبدء بتعليم الأطفال باللغة مع حركاتها القصيرة والطويلة، وأن ننأى عن المقاطع المغلقة إلى مرحلة لاحقة حتى نتأكد أن الطلبة فعلا وصلوا إلى مرحلة الإتقان الصوتي للغة. هذا يقودنا إلى التفكير بمستويات الوعي الصوتي في اللغة العربية. مستويات الوعي الصوتي 4 في اللغة العربية: الأولى تمييز المستوى الأول تمييز الأصوات، والثاني تقطيع الأصوات، ومن ثم دمج هذه الأصوات، ومن ثم التلاعب بالأصوات. التمييز بين الأصوات يشمل أكثر من مهارة. من هذه المهارات تمييز الصوت الطويل عن القصير، تمييز س عن سو، تمييز س عن سا، تمييز سي عن سي، وهذا يحتاج إلى تدريب سنتطرق إليه لاحقا. أيضا تدريب الطلبة على الكلمات المتشابهة الإيقاع أو المسجوعة، وهذا يساعدهم على المرونة اللغوية. وهنا ننصح المعلمين عادة بتوظيف أناشيد الأطفال أو أغاني الألعاب الشعبية أو ما إلى ذلك من مداخل سهل على الأطفال لتدريبهم على الكلمات المسجوعة، مثلا طاق طاق طاقية، شباكين وعلية، رن رن يا جارس، حول واركب على الفارس. فأقول للطلبة كلمة جرس، من يبحث في هذا النشيد عن كلمة مشابهة لها في الصوت؟ فيجيب الطلبة فرس. أو أغنية أرنب أرنب تحت التوت، عم بيصوصو بده يموت، توت موت. هنا نبدأ بتدريب الأطفال على كيف يلتقطون الأصوات المتشابهة، الأوزان المتشابهة، الإيقاعات المتشابهة في اللغة، لأن هذا سيخلق فيما بعد مرونة صوتية لدى هؤلاء الأطفال. بعد ذلك ننتقل إلى تمييز الصوت أو المقطع، وننصح بتعليم الأطفال الصوت الأول ثم الصوت الأخير في الكلمة وبعد ذلك الصوت الأوسط، لأن الدراسات القرائية تشير أن أصعب الأصوات في التعلم على الأطفال هو الصوت الأوسط، وأسهلها الأول، ومن ثم في المرحلة التي تلي الأول الصوت الأخير. فأعلمهم س
في بداية سمكة، وبعد ذلك أعلمهم جرسوا سو في نهاية كلمة جرسوا، ومن ثم أعلمهم س في وسط كلمة عسلوا. هذا التدرج ضروري في تعليم الأطفال. ننتقل فيما بعد إلى تقطيع الأصوات، وسنتحدث لاحقا كيف سندرب الأطفال سمعيا على تقطيع الأصوات وعلى دمج الأصوات. وفي مرحلة متقدمة بعد إتقان جميع أصوات العربية ندربهم على التلاعب الصوتي. التلاعب الصوتي بالحذف أو الإضافة أو الاستبدال، وسأعطي مثالا على الحذف هنا. مثال الحذف مثلا أقول كريم كريم. كلمة كريم ومعناها الرجل السخي أو الذي يعطي الآخرين، أو هي اسم لشخص، ولكن إذا حذفت الصوت الأول منها ك تصبح ريم، وريم اسم لبنت. هنا هذا التلاعب سواء بالحذف أو بالإضافة أو بالاستبدال بالنسبة للمتعلمين الصغار يخلق لديهم مهارات لغوية عالية جدا ومهارات صوتية عالية جدا، وتؤسس في الدماغ قدرات للطلبة عندما ينتقلون إلى المستوى البصري على معالجة الكلمات المتشابهة بشكل سريع. سننتقل إلى المكون الثاني وهو قراءة أصوات الحروف. وفي قراءة أصوات الحروف نقصد هنا قدرة المتعلمين على مطابقة أصوات اللغة المسموعة مع الرموز المكتوبة التي تماثلها. فنحن نكون قد أمضينا وقتا في تأسيس مهارات الوعي الصوتي تجاه أصوات العربية. الآن ننتقل من الوعي الصوتي إلى المستوى البصري أو المكتوب حتى نتحقق من أن الطلبة انتقلوا إلى هذا المستوى ولديهم القدرة على معالجة الرموز البصرية للغة بمستوياتها المختلفة التي سنستعرضها هنا. فمستويات قراءة أصوات الحروف تقريبا تشابه نوعا ما مستويات الوعي الصوتي. فالأطفال يتعرفون إلى الأصوات الهجائية في البداية، وكذلك في الوعي الصوتي يتعرفون إلى الأصوات، لكن هنا التعرف سيكون على مستوى بصري أكثر من خلال تمييز المتعلمين الحروف عن غيرها من الرموز، سواء الحروف باللغات الأخرى أو الرموز الرياضية أو أي رمز آخر. وهنا أيضا يبدأون بالتعرف إلى صوت الحرف وشكله باللغة العربية. ننتقل في المستوى الثاني إلى قراءة أصوات الحروف مع الحركات الطويلة والقصيرة. وهنا أؤكد أن الطلبة كانوا قد تلقوا تدريبا كافيا على مستوى مسموع، وفي المستوى المسموع لم يتعرضوا إلى أي رمز بصري لا على السبورة ولا في بطاقة ولا في كتاب ولا في مفكرة. ولكن الآن أبدأ بنقل هؤلاء المتعلمين ليتعرفوا أصوات الحروف على مستوى بصري مع الحركات الطويلة والقصيرة والتمييز بينها. وفي هذه الندوة سيكون هناك نموذج تطبيقي للانتقال بين هذه المراحل. بعد ذلك ننتقل إلى التجريد ثم تحليل الكلمات ودمجها على مستوى بصري، وأيضا سندعم ذلك بنموذج تطبيقي. لكن قبل أن نبدأ بذلك، كيف ندرس الأطفال القراءة؟ هل هناك شروط محددة لتعليم القراءة للأطفال؟ الإجابة نعم. فالأطفال يحتاجون إلى تدريس يبني مهاراتهم بشكل متدرج متسلسل. الطفل لا يتحمل في هذه المرحلة أن نكثف التعلم، يجب أن يكون التعلم متدرجا متسلسلا ونركز على تعلم واحد في الموقف الصفي الواحد. أيضا يتعلم الأطفال بشكل أفضل من خلال تدريس مباشر من المعلم ومنظم من المعلم. لماذا؟ لأنهم لم يتعرضوا سابقا لهذه اللغة، فهي بالنسبة لهم جديدة وغير مألوفة ويحتاجون فيها إلى نموذج من المعلم. أيضا يحتاج الأطفال إلى تعلم جديد حسب التطور المعرفي، بمعنى أن المعلم الذي يدرس الطلبة الناطقين بغير العربية لا يعنى بعمرهم بقدر ما يعنى بتطورهم المعرفي في اللغة. فقد يكون الطالب في عمر 12 ولكن التطور المعرفي اللغوي عنده يوازي 6 سنوات لطفل ناطق باللغة العربية. فهنا عندما نعلم الأطفال لا ننظر إلى أعمارهم بقدر ما ننظر إلى تطورهم المعرفي. أيضا يتعلم الأطفال بشكل أفضل عندما يشاركون بفاعلية في عملية تعلمهم، وهذا سأتحدث عنه بعمق عندما
أتطرق لاحقا إلى نموذج تدريس القراءة للأطفال. أيضا يحتاج الأطفال إلى الوعي والتفكير بطرق تعلمهم الخاص، بمعنى لا أخي المعلم، لا تظن أن الطفل لا يكون مدركا لما تعلمه إياه، لذلك سمي الأشياء بأسمائها. قل للأطفال مثلا: اليوم أريد أن أعلمكم الصوت الأول في الكلمة، أو الصوت الأخير، أو دمج الكلمات، أو تحليل الكلمات. يجب أن تدفع الطلبة إلى التفكير فيما يتعلمون وما هي الاستراتيجية التي يتعلمون. في نموذج تدريس القراءة كما تلحظون نبدأ من هنا، نبدأ من التدريس المباشر، والتدريس المباشر هو إعلان للتعلم وإعلان للاستراتيجية ونقطة التعلم التي سيتعرض لها الأطفال، كأن نقول لهم: اليوم سنتعلم دمج الأصوات، أو تحليل الأصوات، أو تجريد الأصوات، أو ما إلى ذلك. ثم ننتقل إلى النمذجة، والنمذجة تكون بيد المعلم. ورجائي من كل معلم في هذه المرحلة، مرحلة النمذجة، حاول أن تكون أنت المنمذج الوحيد. لا تسمح بتدخل الطلبة ولا بمشاركاتهم ولا بأسئلتهم، لأن أي تدخل من الطلبة في هذه المرحلة سيشوه نموذج التعلم، وبالتالي المتعلمون الذين يرقبونك لا يستطيعون التمييز بين نموذجك أو المداخلات التي استدعتها الإجابة عن أسئلة الطلبة أو مشاركاتهم. لذلك حاول في هذا الوقت أن تخصص وقتا كافيا لنمذجة المهارة الجديدة لطلبتك. بعد تقديم النموذج انتقل لتنقل مسؤولية التعلم تدريجيا إلى طلبتك، واجعلهم يعملون في ثنائيات في هذه المرحلة. فمثلا كلف الطفل ألف بأن يسأل الطفل ب سؤالا، وبعد ذلك اعكس الأدوار بينهم. هنا الممارسة الموجهة سيقوم الطلبة فعليا بإعادة النموذج الذي قدمه المعلم، ولكن بشكل ثنائيات بين الطلبة، وذلك بهدف تعزيز تعلم الطلبة. في هذه المرحلة قدم تغذية راجعة تصحيحية، وأنت تتجول بين الطلبة وأنت تشاهد عمل الثنائيات بين الطلبة. قدم لهم تغذية راجعة تصحيحية حول ما يقومون به. إذا تحققت من أن الطلبة في الممارسة الموجهة قد التقطوا التعلم أو النموذج الذي قدمت، انقلهم إلى مرحلة إنتاج المعرفة أو الممارسة المستقلة. في هذه المرحلة كلف الطلبة بشكل فردي بأداء المهارة، وتجول بينهم أيضا لتتحقق من أن الطلبة لديهم القدرة على ممارسة التعلم الذي قدمته في النموذج. بعد ذلك قم بتقييم إجرائي سريع، وخذ بعض المشاركات الممثلة للتعلم في نهاية هذا النموذج. لذلك نجد أن المهارات التي يتطلبها تعليم قراءة أصوات الحروف: أولاً إدراك سمعي وبصري، فالطالب يحتاج إلى طريقة يحاول من خلالها مطابقة المدخلات السمعية مع المدخلات البصرية لتسهيل تلقي اللغة بالنسبة له، وأيضاً التمييز بين الأصوات والقدرة على ربطها برموزها المكتوبة. هذا الذي يقود إلى المرونة والسرعة واكتساب اللغة بشكل أفضل. ولكن هذا لن ندعي أيضا من خلاله أن معلم الطلبة الناطقين بغير العربية لن يواجه تحديات في تعليم العربية، بل سيواجه تحديات، وهذه التحديات ستكون في محاور متعددة. من هذه المحاور أن هناك في العربية حروف تتشابه بالشكل يصعب التفريق بصريا بينها، مثل ب، ت، ت، س، ش، د، ذ. هذه الحروف المتشابهة مربكة للأطفال الناطقين بغير العربية. أيضا هناك حروف متشابهة في مخارجها الصوتية ومداخلها السمعية، مثل ك وق، س وص، ت وط. هذه الحروف فيها إشكالية لدى المتعلمين. أيضا تمييز بين الحركات القصيرة والطويلة، باعتبار أن هذه ميزة تتفرد بها اللغة العربية. أيضا الأشكال المتعددة للحرف الواحد في اللغة العربية، في أول ووسط وآخر الكلمة، وهناك بعض حروف العربية كحرف العين والغين لهم 4 أشكال في الكلمة العربية. فهذا التعدد في الأشكال أيضا يشكل تحديا في تعليم العربية. لكن ما الإجراءات التي سنتبعها للتقليل من هذه التحديات
ومعالجتها ما أمكن. نصيحتي لك عزيزي المعلم أن تبدأ بتعليم الأطفال الأصوات العربية مع المدود الألف والواو والياء، لأن المدود أسهل على المتعلمين الصغار من البدء بالحركات القصيرة. أيضا لا تبدأ بتعليم الأطفال الحروف حسب الترتيب الأبجدي، بل اتبع ترتيبا يساعدك أنت كمعلم على تشكيل كم من الكلمات في وقت قريب. يعني بمعنى آخر قد تختار ب وس وما تعلمها ومع المدود ألف وواي، فتشكل بابا وباسم وسامي وما إلى ذلك. إذا لا تنهج في تعليم العربية الترتيب الأبجدي لحروف العربية، وهناك الكثير من المناهج في الدول العربية التي وضعت ترتيبا غير أبجدي لتعليم العربية لتسهيل تشكيل كلمات من حروف قليلة بالنسبة للطلبة الناطقين وغير الناطقين بالعربية. بعد ذلك ابدأ بتدريب المتعلمين صوتيا على كل حرف أو كل صوت من أصوات العربية، ودون تعريضهم مطلقا لأي رمز بصري. فلا تستخدم السبورة للكتابة ولا الكتاب ولا البطاقات ولا أي مدخل بصري، فقط امنح طلبتك الوقت الكافي للتدرب السمعي الصوتي على أصوات العربية. بعد ذلك أنصحك باختيار أمثلتك لتعليم الأطفال الحروف العربية من كلمات تمثل محسوسات في بيئتهم وحياتهم، فلا تأتي بكلمة لا يستطيع الطفل أن يترجمها إلى صورة في ذهنه. بمعنى آخر، ابتعد عن الكلمات المجردة وابحث عن كلمات يسهل أن ترفق معها صورة أو ترفق معها صورة أو مجسما يراه الطفل ويستطيع أن يربط بين الكلمة وبين دلالة هذه الكلمة. أيضا في تدريب الطلبة على أصوات الحروف وظف المحسوسات كالصور، المجسمات، المعجون، الرسم، الأشكال، لأن أي تدريب حسي في هذه المرحلة النمائية يساعد على تثبيت المعلومة وتسريع نضجها في دماغ المتعلمين. وأنصحك في النصيحة الأخيرة أن تتبع أسلوب الانتقال التدريجي في مسؤولية التعلم على النحو الآتي: أولاً، أنت نمذج المهارة ولا تسمح للطلبة بالتدخل أثناء النمذجة. بعد ذلك طبق ذات النموذج الذي قدمته في النمذجة ضمن ثنائيات الطلبة وتحت إشرافك. في المرحلة الثالثة كلف جميع الطلبة بمهام فردية مستقلة مرتبطة بالمهارة التي قدمتها في مرحلة النمذجة، لتتأكد وتتحقق من تعلم هؤلاء الطلبة. الآن سأنتقل إلى نموذج تطبيقي يلخص ما تحدثنا عليه في هذه المقدمة النظرية. لنفترض أنا كمعلم الصوت الذي أريد أن أعلمه للطلبة في هذا الأسبوع هو صوت السين. سأبدأ كما ذكرنا بالوعي الصوتي. كما تشاهدون في الشريحة، أنا لم أكتب أي كلمة. الشريحة هي عبارة عن مجموعة من الصور لكلمات تتضمن صوت السين، أليس كذلك؟ سأقول لطلبتي: أحبائي الصغار، سنتعلم اليوم صوت س وس وس في أول الكلمة. صوت س وس وس في أول الكلمة. انظروا معي. أعرض لهم صورة ساعة وأقول لهم: ترى ماذا أرى في الصورة؟ وأنا أجيب كمعلم: إنني أرى ساعة. والصوت الأول في كلمة ساعة الذي أسمعه سا. سأبحث في صندوق الأصوات والصور الذي أحمله لكم اليوم عن صورة أخرى لأكتشف ما الصوت الأول فيها. اسحب صورة سمكة واعرضها إلى طلبتك وقل: ترى ماذا أرى؟ إنني أرى سمكة. الصوت الأول في كلمة سمكة هو س. يبدو لي أن الصوت الأول في ساعة وسمكة يبدوان متشابهان. أنا قلت ساعة الصوت الأول سا، وهنا أقول
سمكة أسمع س. يبدو أن س هي الصوت الأصغر أو الأقصر من سا، فهما متشابهان، ولكن يبدو أن أحدهما صغير والآخر أكبر قليلا أو أطول قليلا. أحببت هذه اللعبة، سأتابع. إنني أرى في هذه الصورة سور. سور. إنني أرى في هذه الصورة سور. ترى ما الصوت الأول الذي أسمعه؟ إنني أسمع صوت سو. إنني أسمع صوت سو. سو. عجبتني اللعبة. سأبحث إن كان في صندوق الأصوات الذي لدي صورة أخرى صوتها مقارب أو مشابه لسو. التقط صورة سلحفاة وأعرضها إلى الطلبة. إنني أرى في هذه الصورة سلحفاة. سلحفاة. ترى ما الصوت الأول الذي أسمعه؟ إنني أسمع سو. إنني أسمع سو. يبدو لي أن هذا الصوت يشبه إلى حد ما سو، ولكنه أقصر قليلا، أصغر قليلا. إنني أقول هنا سو لحفات سو، وفي كلمة سور أقول سور. سو. سأضع هذين الصوتين وهاتين الصورتين في مجموعة ثانية. عجبتني اللعبة، سأتابع. ماذا سأكتشف في صندوق الأصوات؟ إنني أرى هنا سيقان. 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 ترى ماذا أسمع؟ إنني أسمع في البداية سي. إنني أسمع سي. ترى هل لهذا الصوت صوت توأم قريب من أصغر قليلا كما في الأصوات السابقة؟ سأكتشف. إنني أجد هنا في هذه الصورة سكين. سكين. إنني أسمع سي. سي. سكين. سي. سكين. إذا يبدو أن سي تشبه سي، ولكن سي طويلة وسي تبدو لي قصيرة. إذا لدي أحبائي الطلبة مجموعة من الأصوات، ولكن بحركات مختلفة، بعضها طويل وبعضها قصير. فأنا تعلمت س في سمكة، وتعلمت سا في ساعة، تعلمت سو في سلحفاة، وتعلمت سو في سورو، تعلمت سي في سكين، وتعلمت سي في سيقان. يبدو أنها لعبة جميلة. ما رأيكم أن تلعبوها معا مع أصدقائكم في ثنائيات؟ سأوزع عليكم الصور، واحد منكم سيقرأ الصورة وزميله سيخبره ما الصوت الأول في الكلمة التي تعبر عنها الصورة. في هذه الحالة أنت توزع البطاقات على الطلبة ضمن ثنائيات، وتطلب إليهم أن يلفظوا الكلمة والصوت الأول في الكلمة، ثم تجري تبادلا في الأدوار بين طلبتك، ليقوم الزميل الثاني هو بقراءة الكلمة والآخر يقرأ الصوت الأول فيها. لاحظ عزيزي المعلم، الطفل لم يتعرض نهائيا لأي صوت مكتوب نهائيا، فقط هو يدرب سماعه من خلال صور ومحسوسات. إذا ما انتهى الوقت والتدريب الكافي، وقد يحتاج هذا التدريب إلى حصة أو أكثر مع الطلبة الناطقين بغير العربية لتعرف صوت الكلمة الصوت في أول الكلمة، تنتقل إلى تعريضهم إلى الصوت على مستوى بصري أو على مستوى قراءة أصوات الحروف، فتعرض الساعة ثم تأتي ببطاقة مكتوب عليها ساعة وصوت سا بلون بارز للطلبة، وصوت س أيضا بلون بارز. تبدأ بقراءة الصورة ثم بقراءة الكلمة وتقول: تذكرون الصوت الأول الذي تعلمناه في سا؟ إنه سا. هل أنتم متشوقون لرؤيته؟ كيف يبدو شكله؟ أنا متشوق، سأعرض لكم. تعرض سا ملونة بلون بارز، وكذلك سا في كلمة سمكة. تطبق هذا التدريب على جميع الكلمات، وبعد ذلك بعد أن تنهي هذا التدريب على مستوى بصري، وكما أؤكد لكم ليس في ذات حصة الوعي الصوتي. الوعي الصوتي يحتاج إلى حصة كاملة أو أكثر، وبعد ذلك تنتقل إلى المستوى
البصري. توزع نفس الكلمات التي قمت بالنمذجة عليها مع الصور على الطلبة، وتطلب من طفل أن يقرأ الصورة والبطاقة، وطفل آخر أن يضع دائرة حول الصوت الأول وأن يلفظه، وهكذا، وتتجول بين الطلبة لتتحقق من أن الجميع قد التقطوا الصوت وشكل الصوت. إذا ما تأكدت، وزع بطاقات جديدة بصور جديدة تتضمن حرف السين لتكون مهام فردية مستقلة ليتعرف الطلبة من خلالها إلى صوت السين. أنهيت الآن تعرف الصوت الأول. ذات التدريب طبقه على الصوت الأخير في الكلمة السين وعلى السين في وسط الكلمة. فأنت تحتاج ما يقارب من 3 إلى 5 حصص، وأنت تعرف الأطفال فقط على صوت السين في أول ووسط وآخر الكلمة. تمام؟ إذا ما وصلت إلى هذه المرحلة، انتقل بالطلبة إلى المستوى الثاني من مستويات الوعي الصوتي، وهو التقطيع الصوتي. لاحظ أننا عدنا إلى ذات الصور التي علمنا منها الأصوات، سواء في أول أو وسط أو آخر الكلمة للأطفال، أليس كذلك؟ ولكن سنجري مهارة صوتية جديدة وهي التقطيع الصوتي. فنقول للأطفال: انظروا معي جيدا، اليوم سنلعب لعبة. سنرى هل الكلمات التي نسمعها تتكون من فرد واحد أم أنها تتكون من عدة أفراد؟ سنقسمهم إلى أجزاء وسنكتشف ما هي أجزاء الكلمة. اعرض لديهم صورة ساعة وقل: أنا أرى ساعة. ساعة، ترى مما تتكون ساعة؟ إنني أسمع ساعة. مرة أخرى ساعة. مع التصفيق. لماذا؟ حتى يدرك الطالب أن ساعة تتكون من 3 مقاطع. سأقول إنها لعبة جميلة. سأكتشف كم مقطع يبدو لي في سمكة. إنني أقول سمكة. سمكة، إنها من 4 مقاطع. وبعد ذلك أنتقل إلى سورو، إنها من مقطعين فقط. سلحفاة، إنها تتكون من 4 مقاطع. سيقان، إنها من 3. سكين، إنها من 3 مقاطع. ببطء حاول أن تقطع مع الطلبة. هذه في مرحلة النمذجة. في مرحلة التدريب الموجه أو الممارسة الموجهة، قم بهذا التطبيق أنت والطلبة. أنت تقرأ الكلمة ساعة واطلب إلى الطلبة مع التصفيق أن يقوموا بتقطيعها إلى ساعة، وكذلك كل كلمة من الكلمات. أو وزع البطاقات على الطلبة ضمن ثنائيات، واطلب من الطفل الأول أن يقرأ الصورة، والثاني أن يقطع الكلمة التي تعبر عنها الصورة مع التصفيق أو القفز، وهكذا في كل الكلمات، ثم اعكس الأدوار بين المتعلمين. إذا ما أتقن الأطفال المهارة، اعرض عليهم صورا جديدة كما فعلت في المراحل السابقة في الممارسة المستقلة، ليقوموا بقراءة صور جديدة وتقطيع هذه الصور. وبعد كل مرحلة عزيزي المعلم، أي صور تعرضها، أي كلمات تعرضها، أي مهارة، اسحب هذه الصور وعلقها على جدارية في السبورة. وكل حصة تدخل على الطلبة حاول أن تجري لعبة معهم، مرة بتقطيع الكلمات، مرة باكتشاف الصوت الأول، مرة باكتشاف الصوت الأخير، مرة باكتشاف الصوت الأوسط، حتى يبقى الطلبة على اتصال سمعي بصري بأي كلمة جديدة تعلمهم إياها، لتجعل تعليمك متصلا. انتهيت من التقطيع على مستوى سمعي، انتقل إلى التقطيع على مستوى بصري. اكتب الآن، أرفق الصورة مع الكلمة مع مربعات خاصة بتقطيعها. اكتب على السبورة: سأقطع الكلمة. أنا أذكر أننا قلت ساعة. هذا على مستوى السماع. ترى على مستوى الكتابة كيف ستبدو؟ ستكتب هنا سا، وتكتب هنا ع، وتكتب هنا تو، فيشاهد الطلبة أن ساعة تتكون من مقاطع. طبق ذلك على جميع الكلمات. اقرأ كلمة كلمة سو رو، ثم قطعها كتابة على السبورة. سو لح فا تو، ثم قطعها على السبورة، ليشاهد الطلبة كيف تتجزأ أصوات الكلمة ضمن مقاطع منفصلة. ودائما ادمج بين الوعي الصوتي وقراءة صوت الحرف. إذا ما أنهيت هذا التدريب، أعد امسح السبورة ووزع هذه البطاقات على الطلبة، أو اطلب إليهم أن يكتبوها على الألواح الصغيرة
مقطعة إلى مقاطعها المكتوبة. تحقق من ذلك من خلال التجول بين الطلبة، وبعد ذلك قدم لهم التغذية الراجعة. في المرحلة اللاحقة زودهم بكلمات جديدة كما فعلت في المراحل السابقة كعمل مستقل ليقوموا بالتقطيع البصري. ستنتقل في مرحلة لاحقة إلى الدمج الصوتي وعلى ذات الكلمات. انتبه عزيزي المعلم، الطفل كم مرة يتعرض للكلمات ولكن بمهارات وتكنيكات مختلفة، وهذا الذي يساعد على تجذير تعلم اللغة عند الطلبة الناطقين بغير العربية، وهذا الذي يحول اللغة إلى مهارة بالنسبة لديهم، ويحول هذه اللغة إلى لغة مرنة وسهل التعامل معها. في مرحلة الدمج الصوتي أنت لن تقطع وإنما تدمج. قل لهم: أعزائي الطلبة، أنا لدي مجموعة من الأصوات وأريد أن أجمعها لأنتج كلمة. شاهدوا كيف أجمع الأصوات لأنتج كلمة. معي في صندوق صوري وأصواتي مجموعة من الصور، سأسحبها صورة صورة. انتبهوا لي جيدا. اسحب صورة ساعة وقل: إنني أرى هنا ساعة. ترى ما الكلمة؟ ساعة. سمكة، إنها مبعثرة. سمكة. سور، وهكذا. ابدأ بنطق الكلمة مجزأة وبعد ذلك ادمجها. إذا ما انتهيت من التدريب كاملا، سواء على أول الكلمة أو الصوت في أول الكلمة أو وسط الكلمة أو آخر الكلمة، انقل التطبيق إلى طلبتك وقل لهم: الآن ستعملون على هذه الكلمات بشكل ثنائي مع زميل القراءة، وهنا راقب الطلبة كيف يدمجون أصوات هذه الكلمات. إذا ما أتقن الطلبة هذه المهارة، انقلهم إلى مرحلة لاحقة هي التدريب المستقل، فوزع عليهم صورا جديدة وحاول أن تطلب إليهم أن يقرأوا هذه الصور ويدمجوها. ستقول لي: ربما لا يعرفون دلالة هذه الأصوات أو الصور بالعربية. كل طفل لا يعرف، اطلب منه أن يرفع إبهامه إلى أعلى، اذهب إليه، سمي له الصورة، وحاول أن تكون صور الأشياء مألوفة في حياة هؤلاء الأطفال حتى يسهل عليهم تذكر مثل هذه الكلمات. وبعد ذلك اطلب إليهم أن ينفذوا المهارة بشكل مستقل. إذا ما انتهيت من التدريب الصوتي على هذه المهارة، انتقل بهم إلى مستوى بصري. لاحظ نحن دائما نزاوج بين مهارة صوتية مهارة بصرية، مهارة صوتية مهارة بصرية، ولكن بمستويات مهارية متدرجة متسلسلة ومنظمة. أنا هنا كمعلم أكتب ساعة مفككة على السبورة وأعرض معها صورة ساعة، وبعد ذلك أدمجها فأكتب في هذا المربع كلمة ساعة وفي هذا المربع كلمة سمكة. انتبه جيدا عزيزي المعلم أنه في المراحل الأولى تحتاج إلى صور، لكن في مرحلة لاحقة ربما لا تحتاج إلى الصور أصلا. وهكذا نستمر حتى آخر الكلمة. ثم حاول أن تدرب الطلبة على دمج الأصوات في أول ووسط وآخر الكلمة، وبعد الدمج حاول أن يجردون. هم جردوا على مستوى الوعي الصوتي، ولكن الآن حاول أن يجرد الطلبة على مستوى كتابي ليتعلموا كيف يكون شكل الحرف في أول الكلمة، في وسط الكلمة، وفي آخر الكلمة. الآن سننتقل إلى تقييم الأطفال. كيف تقيمهم إذا ما علمت أو انتهيت من تعليم صوت السين؟ أول شيء حدد الهدف من التقييم، وأرجو من كل معلم أن يخرج من دائرة أننا نقيم الأطفال لأجل العلامة. نحن نقيم الأطفال للتحقق من تعلمهم، وخاصة الأطفال الناطقين بغير العربية. أنا أريد أن أراقب كيف أو إلى أين وصل الطلبة في تعلمهم في هذه المرحلة. فأولا حدد الهدف من التقييم، حدد المستوى الذي تريد تقييمه من مستويات تعليم أو تعلم الحروف. هل ستقيم الطلبة على مستوى تمييز الصوت الأول أم الصوت الأخير أم الصوت الأوسط أم مجموع هذه المهارات؟ حدد الهدف، ويجب أن يكون هذا الهدف أيضا معلوما لدى طلبتك أو المستوى.
أيضا صمم أنشطة حسية من خلالها تقوم بالتقييم. يعني ليس من الضرورة أن نقيم الطلبة بالورقة والقلم دائما إلا إذا استدعت المهارة الكتابة على الدفتر أو المفكرة، لكن إذا كانت مهارة صوتية فربما أحتاج الرسم، المعجون، الصور، المجسمات وغيره. اربط بين مهارات الوعي الصوتي وقراءة صوت الحرف في التقييم حتى تتأكد أن الطفل أتقن المهارة. حاول أن تعرضه الأسئلة تقيس مهارات هذا الطفل الصوتية ومهارات موازية تقيس مهارات بصرية في قراءة وتمييز شكل الحرف أو كتابة الحرف. كلف الطلبة بمهام تقييمية ترتبط بحياتهم الفعلية وتتواءم مع ميولهم وخصائصهم النمائية. ماذا نقصد بذلك؟ أن الطلبة كل ما كانت المهمة مرتبطة بالحياة كلما تعلموا منها أكثر. بمعنى إذا الطفل تعلم صوت السين عندي أنا أكلفه بمهمة تقييمية: اذهب إلى البيت، إلى المطبخ، إلى غرفتك، إلى أشيائك الخاصة، وابحث عن كل شيء في متناول يدك في البيت وفيه صوت السين في أول أو وسط أو آخر الكلمة. اجمعه، احفظه، صوره، ارسمه، افعل أي شيء به، وسأسألك مجموعة من الأسئلة عن هذه الكلمات. هنا أنت تثير فضول الطفل لاستكشاف ترى ماذا يوجد لديه في البيت. كونه أصلا غير ناطق بالعربية سيحاول الاستكشاف، سيحاول السؤال، حتى لو كان الأمر ماذا اسم باكيت الشيبس الذي يأكله هذا الطفل، أو البسكويت الذي يأكله، أو الشوكولاتة التي يأكلها إن كان فيها حرف السين، أو العصير الذي يشربه، أو اسم أحد إخوانه، أو ما إلى ذلك. إذا حاول أن تربط المهام التقييمية بمهام واقعية في حياة هؤلاء المتعلمين. إلى هنا انتهينا من هذه العجالة التي من خلالها تعرضنا إلى آلية تعليم أصوات الحروف العربية بشكل ينطلق من الوعي الصوتي إلى المستوى البصري للأطفال أو الطلبة الناطقين بغير العربية. حاولت في هذه العجالة أن أقدم لكم هذا الملخص حول تعليم هذه الفئة في هذه المرحلة. شكرا لكم، شكرا لمتابعتكم. هذه تحية مني أنا لبنى الدريني من أكاديمية الملكة رانيا، على أمل اللقاء بكم في ندوات لاحقة، فشكرا لكم.